جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. يا ابو نارا. اسمعني يا ابو عكار. لك شو بك يا زلمة، رد السلام. هلا قبل السلام وقبل الكلام في موضوع مهم كتير وخطير. خير، شو في؟ بدنا نصفي جوزيف. شو؟ مثل ما عم تسمع، بدنا نصفي جوزيف. شلون وليش وامتى؟ امتى؟ باسرع وقت. ليش؟ ما دخلنا، انا وياك بنشتغل عند المعلم جواد، وشو بيقلنا علينا ننفذ وبس. اما شلون فهذا الشيء له علاقة بجية ابو يزن هلا واجتماعنا معه انا وياك. شو له علاقة ابو يزن؟ المعلم جواد وكل القصة لابو يزن، وابو يزن اتفق معي مشان ننفذ انا وياك، والدفع شندي وبالاخضر. ايوه، قد ايه يعني؟ نصية إلك ونصية إلي. ما فهمت، قد ايه؟ 50,000 دولار إلك و50,000 دولار إلي. وإيمت اجتماعنا مع أبو يزن؟ 10 بالليل بتكون مزروع هون زرع، لأنه أبو يزن مواعيده على البكلة. عم تسمعني يا أبو عكار؟